وحده وحده، عاود في غادي قود، عاود خيب، شد شد، وانكحل ولاده، وارقب اخويا، ارقب ارقب. نحينا. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. زيد. ركبت دابا، ركبتي. الاربعه حتى الحد، ماشي من الاربعه. خلينا نصندوق، خلينا نصندوق. ماشي راكب هذا ولا هذا ولا واحد، ماشي راكب، راه فيها جوج، كلشي بحال بحال، فيها جوج، راه ما كاينش فرق. من الموسم فيه من الاربعه حتى الحد، ماشي الاربعه السبت. الله يرحم الوالدين، تعاونوا مع الشدان، صنتوا ليه، هو اللي غيعطيكم الميزان. شدان ولا يشد على جاره، كل نقسموه في جاره. خرج العود ديالو، راني معاه، شد راني حداه، عامل فوق الجار. والله يسهل عليكم. يا رسول الله، عليك رسول الله، الله يسهل. القدمي ولاد سيدي عبد النبي، جماعة الشلالات، عضو في جمعية الشرفاء المجدبة. هذا الفريق في ولاد سيدي عبد النبي عنده شباب ممتازين تبارك الله، لعبوا واحد الدور ديالهم في هذا الوالي الصالح سيدي احمد المجدوب، واحد التبوريد داروها ممتازة، ربما حصلوا على الرتبة الأولى أو الثانية على حسب الترتيب العام، وكان عندهم مستوى جميل من ناحية اللبس، من ناحية الخيول، من ناحية الأولاد، الشباب جميل. هذا الوالي الصالح سيدي أحمد المجدوب كل عام كيعمر في هذه المناسبة ديال شهر تسعود، والشكر الجميل يرجع لياسين عكاشة اللي قايم مجهود جبارة من جميع المسائل ديال اللي كيحتاجوا الخيالة، كلها كانت موفرة وموجودة، والناس فرحانين والجمهور والخيالة من جميع أنحاء المملكة كلهم كانوا مشاركين في هذا الوالي الصالح ديال سيدي أحمد المجدوب. كانت عندهم واحد المستوى، واحد الفراجة كانت ممتازة في هذا الوالي الصالح سيدي أحمد المجدوب. بالنسبة للخيالة كاملين تباوردوا تبارك الله إلى القليل، ولكن الحمد لله ملي خارجة الأمور بخير وعلى خير وسالمة للخيالة كاملين، راها الحمد لله الحمد لله. وكنشكروا الجريدة جزيء الشكر على المقابلة اللي دارت معنا، كنشكروهم وعلى رأسهم المحمودي علي، وكنشكروا جميع الخيالة اللي شاركوا في هذا الوالي الصالح سيدي أحمد المجدوب، كنشكروهم جزيء الشكر والله يجازيهم بخير، ونتمناو ليهم إن شاء الله شي عام يكون زين ظاهر إن شاء الله. وعاش الملك. لعبوا بها بطريقة جميلة جدا، التبوريضة من اللعبة الخياطية اللي معروفة على الصعيد الوطني، جميع الخيالة كيعرفوا بان هي الخياطية عندها واحد الدور ديالها اللي ماليها اللي دارسينها، ممتازة. والخياطية راه أحسن لعبة وكيلعبوها، راه خياطية كانت عندها تاريخ ديالها مهم. وكنشكركم جزيل الشكر والسلام عليكم.